على ال rebound، بمرر لقدام للسعود أمير. ما معقولة يا سعود، ما معقولة، ملا finish على أمير السعود وملا تمريرة حاسمة للاعب اسماعيل أحمد. رح ترجع تشوفها بالإعادة بأي طريقة مرر اسماعيل أحمد وبأي طريقة قدر عمل finish اللاعب أمير السعود، up and down، سجل، عمل الفارق 10. time out المدرب أبو شقرة.